رجعت لكم تاني بحكاية هاروتو، ولو انت لسه ما شفتش القسمين اللي فاتوا فحابب اقولك انك فايتك كتير، وافضل حاجة نبدأ بيها الفيديو هي ذكر الله والصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. حكايتنا بتبتدي وبنشوف اساهي وساتسوكي وهم بيلعبوا حرب المية، فبيتضايق هاروتو وبيقول لهم احنا اكيد مش جايين عشان نلعب، فبترد اساهي وبتقول له احنا دلوقتي في المحيط ومفيش حاجه نعملها، فبيقف هاروتو وبيقول لهم خلاص هلعب معاكم. وبعدها بنشوف القبطانه بتتكلم معاهم وبتقول لهم انا اسفه اتاخرت عليكم، فبترد اساهي وبتقول لها مفيش مشكله، كده كده احنا استمتعنا في الشويه دول. فبتستغرب القبطانه وبتقول لها انت تقصدي ايه؟ فبترد اساهي وبتقول لها مفيش، لعبنا شويه في الميه. وبتتكلم القبطانه وبتقول لهم انتوا ايه طلبكم؟ فبيرد هاروتو وبيقول لها احنا سالنا الناس وعرفنا انك الشخص الوحيد اللي هياخد طلبنا، واكيد مش هتكسفينا يا سيده اويدا. فبترد وبتقول له انا ما بحبش الالقاب، ناديني باويدا على طول. وبتكمل وبتقول له انت اكيد جاي عشان الكنز مش كده؟ فبيرد وبيقول لها انا سمعت ان في سيف غير قابل للكسر في قاع البحر. فبترد اويدا وبتقول له الكلام ده صحيح والسيف موجود، لكن كل اللاعبين بيتهزموا قبل وصولهم للسيف. وبعدها بنشوف اويدا واقفه بتتكلم مع هاروتو وبتقول له دي المنطقه اللي موجود فيها السيف. وبعدها بيركبوا المركبة عشان يستعدوا، وبتتكلم اويدا وبتقول لهم انتوا هتموتوا تحت المية لان الموضوع صعب لدرجة كبيرة. فبيرد هاروتو وبيقول لها لو لقيت المكان خطير هرجع للمكان ده تاني. وبعدها بينزلوا للمحيط وبيفضلوا يدوروا، ولما بيطلعوا تاني بتتكلم اساهي وبتقول لهم احنا كان لازم ندور اكتر من كده. فبيرد هاروتو وبيقول لها ما ينفعش، الوقت الزمني تحت المية محدود. فبتقاطعوا ساتسوكي وبتقول له المكان تحت المية كبير جدا ولازم ندور في كل حتة حتى لو الموضوع ده هياخد وقت طويل. وبتتكلم اساهي وبتقول لهم انا حاسه انه هناك في الطريق ده. فبترد ساتسوكي وبتقول لهم تعالوا ننزل ندور هناك، وفعلا بينزلوا وبيلاقوا السيف. وبتتكلم ساتسوكي وبتقول لهم السيف ده ممكن يكون مزيف. فبيرد هاروتو على ساتسوكي وبيقول لها لا السيف مش مزيف، احساسي بيقول ان السيف ده حقيقي. فبترد اساهي وبتقول له روح خده بسرعه، وفعلا بيقرب هاروتو من السيف، واول ما بيلمسه بيحصل زلزال وبيظهر ريجر ملك البحر. فبتتخض ساتسوكي وبتقول لهم انا سمعت من الناس ان ريجر ده وحش ضخم، ومره واحده بيهاجم الوحش على هاروتو. وبتجري اساهي على الوحش وبتضربه بالنار، لكن الوحش بيشوفها وبيهاجم عليها، بس الحمد لله ساتسوكي بتتصرف وبتضربه بالسيف وبتنقذ اساهي. وفجاه بيظهر كلايف وبيخلص على الوحش. وبعدها بنشوف هاروتو بيتكلم مع اساهي وساتسوكي وبيقول لهم انا ما كنتش متخيل ان احنا هنرجع كويسين. وبترد ساتسوكي وبتقول له وانا كمان ما كنتش متخيله ان الهجوم في المحيط صعب كده. وبتتكلم اساهي وبتقول لهم هو فين كلايف؟ فبتقف ساتسوكي وبتقول لها كلايف كان معانا لما طلعنا على السطح. فبتبص اساهي وبتلاقي جواب من كلايف، ولما بتقراه بيكون مكتوب فيه انا عندي شيء مهم واكيد هشوفكم المره الجايه. وبعدها بنرجع بالزمن وبنشوف فرقه سوبارو وهي قاعده بتبص على الناس. فبتتكلم ساتسوكي وبتقول لهم احنا لازم نعتذر لهم. فبيرد هاروتو وبيقول لها ايه سبب الاعتذار؟ فبتتكلم ساتسوكي وبتقول له هنعتذر لان احنا سرقنا الرئيس. فبيرد تاكونوري وبيقول لها احنا ما عملناش اي حاجه ضد القواعد، وكل اللي عملناه ان احنا هزمنا رئيس محدش عارف يهزمه. وبيقف كلايف وبيقول لهم انا هنسحب من فريق سوبار لان احنا مش هنقدر نهزم الناس ولا هنستسلم. فبيتخض تاكونوري وبيقول له انت تقصد ايه؟ فبيرد كلايف وبيقول لهم قصدي اني هنسحب من الفريق. وبعدها بنرجع تاني وبنشوف ساتسوكي وهاروتو هم رايحين لفندق والد تاكونوري، واول ما بيوصلوا الفندق بيدخلوا لتاكونوري وبيتكلم وبيقول لهم اطلبوا اي حاجه انتوا عايزينها لان انا اللي هعزمكم. وبيتكلم هاروتو وبيقول له انا عايز قهوه مثلجه. وبتتكلم ساتسوكي وبتقول له انا عايزه شوكولاته. هي طلبت حاجات اكتر من كده بس مش ينفع نخلي شكلها وحش، معلش يا جماعه. ومن كتر الحاجات اللي طلبتها بيقول لها تاكونوري ايه لسه في حاجه انت ما طلبتيهاش؟ فبترد وبتقول له لا كفايه كده. وبيتكلم تاكونوري وبيقول لهم هنتكلم في الموضوع اللي عايزكم فيه بعد الغدا. وبنشوف ساتسوكي وهي بتاكل وبتكون فرحانه جدا من جمال الاكل، وبتتكلم مع تاكونوري وبتقول له فندق والدك جميل جدا. فبيرد وبيقول لها شكرا ليكي. وبيدخل في الموضوع وبيقول لهم انا عايز اكلمكم بخصوص اساهي. فبترد ساتسوكي وبتقول له انت اكيد هتتكلم عن الاشاعات اللي انتشرت. فبيرد وبيقول لها الاشاعات دي انتشرت بسبب الغنوص. فبتتخض ساتسوكي وبتقول له انت قصدك على الغنوص اللي من النقابات العليا؟ فبيرد تاكونوري وبيقول لها ايوه. فبيتكلم هاروتو وبيقول له هم ليه بيجروا ورا اساهي؟ فبيرد تاكونوري وبيقول له للاسف معرفش.
لكن الحاجة اللي اعرفها ان بعض الناس عايزين منها المجد والبعض التاني عايز قوتها. فبيرد هاروتو بيقول له انت تقصد ان الغنوص بينشروا الاشاعات عشان يخلوا الناس تجري ورا اساهي؟ فبيرد تاكونوري وبيقول له ايوه، وانا قلت لكم بس عشان تحذروا اساهي. وبتتكلم ساتسوكي وبتقول له انا كمان عندي شيء لازم تعرفه، وهو اننا قابلنا كلايف لكن للاسف ما لحقناش نتكلم معاه لانه اختفى. فبيرد تاكونوري وبيقول له انا عايز اعرف ايه اللي بيحصل. فبيرد هاروتو وبيقول له اكيد كل ده بيحصل بسبب السيف. فبيرد تاكونوري وبيقول له انت غلطان، وده لان كل اللي بيحصل بسبب قطعة الحجر الاحمر. فبترد ساتسوكي وبتقول له انت بتقول كده بسبب الرؤية اللي شفناها. فبيرد تاكونوري وبيقول لهم انا اول ما شفت الرؤية اتاكدت ان جسد اساهي موجود في العالم الحقيقي. فبتتخض ساتسوكي وبتقول له انت عرفت منين؟ فبيزعق تاكونوري وبيقول لها انا عرفت لان الرؤية كانت في العالم الحقيقي. ومرة واحدة بيظهر مساعد تاكونوري وبيقول لهم انا سعيد بلقائكم، وبيتكلم مع تاكونوري وبيقول له انا جاي عشان اقول لك ان انا عرفت مكان نزومي. فبيتعصب تاكونوري وبيقول له ما ينفعش تتكلم في الموضوع ده هنا. فبيتفاجئ هاروتو وبيقول له انا ما كنتش اعرف انك عايز ترجع فريق سوبار. فبيرد تاكونوري وبيقول له انا بعمل كده عشان خاطر اساهي. وبيتكلم المساعد وبيقول لهم ان نزومي رجعت المدينه هنا. وبعدها بنرجع للعبه وبنشوف القبطانه اويدا بتتكلم مع هاروتو وساتسوكي واساهي وبتقول لهم انتوا لسه عايزين تاخدوا السيف. فبتضحك اساهي وبتقول لها ايوه. ومره واحده بيظهر كلايف وبيقول لهم ايه في حد محتاج مساعده. فبيتخض هاروتو وبيقول له انت كلايف الحقيقي مش كده؟ فبيرد كلايف وبيقول له انا كلايف الحقيقي. فبترد ساتسوكي وبتقول له انت كنت فين طول الفتره دي؟ فبيتكلم كلايف وبيقول لهم هقول لكم على كل حاجه لكن الاول لازم نخلص المهمه. وبعدها بنشوف كلايف بيتكلم وبيقول لهم ده عنصر بيمنع ظهور الاعداء، وبيروح يرميه في البحر وبيقول لهم يلا عشان ننزل المحيط. وفعلا بينزلوا وبيهجموا على الوحش والحمد لله بيقدروا يتخلصوا منه. وبيقرب هاروتو من السيف عشان ياخده، لكن قبل ما ياخده بيجري كلايف على هاروتو وبيضربه بالسيف. وبعدها بنروح نشوف هاروتو وهو نايم على السرير في المستشفى، وبتظهر اساهي وبتجري وبتحضنه وبتقول له الدكتور قال لي انك هتخرج بعد فتره. وبتقول له الحمد لله انا فرحانه انك فقت من الغيبوبه. فبيستغرب هاروتو وبيقول لها هو انا ممكن اسالك سؤال؟ قولي لي انا قعدت نايم قد ايه؟ فبترد اساهي وبتقول له انت نايم بقالك 6 سنين وما كنتش متخيله ابدا انك هترجع للحياه مرة تانية. فبيرد هاروتو بيقول لها انا عايز اعرف ايه سبب الحادثة. فبترد اساهي وبتقول له سبب الحادثة هو انك انقذت نزومي من الزعيم. وبعدها بنشوف ساتسوكي بتتكلم مع هاروتو وبتقول له انا فرحانة لانك لسه بخير. وبيتكلم تاكونوري وبيقول له انا ما كنتش متخيل انك هترجع تاني. وبيقول له نزومي بتعتذر لك عن الحادثة وبتقول لك للاسف هي مش هتقدر تيجي لانها غيرت المدرسة. وبعدها بنروح نشوف هاروتو وهو قاعد بيتكلم مع نفسه وبيقول انا اكيد بحلم. ومرة واحدة بتظهر ليشيا وبتقول له انت فاكرني؟ فبيرد وبيقول لها اكيد فاكرك وعايز افهم ايه اللي بيحصل. فبترد وبتقول له المكان اللي انت فيه ده اتصنع من فن التنبؤ. فبيرد هاروتو وبيقول لها انت اكيد بتهزري. فبتقرب ليشيا وبتقول له انا مش بهزر. فبيرد وبيقول لها الفريق بيقول ان انا الشخص اللي مات في اللعبه من 6 سنين مش اساهي. فبترد وبتقول له هم عندهم حق لانك انت الشخص اللي مات في العالم ده، لكن اساهي ماتت في العالم الحقيقي. فبيرد وبيقول لها انت تقصدي ان ال6 سنين اللي انا عشتهم كانوا من صنع اساهي؟ فبترد ليشيا وبتقول له ايوه، وهي اللي صنعت العالم ده عشان تحميك. وبتقول له انا لازم امشي لاني مسافره عبر الزمن وما اقدرش اقعد اكتر من كده. وبعدها بنروح لتاني يوم وبنشوف اساهي بتتكلم مع هاروتو وبتقول له انت كويس النهارده؟ فبيرد هاروتو وبيقول لها ما تقلقيش عليا انا كويس. فبتقوم اساهي وبتقول له انا عايزاك ترجع لطبيعتك عشان نرجع فريق سوبر من جديد. وبتساله وبتقول له انا كنت سايب الخاتم بتاعك هنا، هو راح فين؟ فبيفتح هاروتو ايده وبيقول لها الخاتم معايا واوعدك اني هرجع للحياه الطبيعيه وهنرجع فريق سوبر. فبتضحك اساهي وبتقول له انت بتتكلم عن ايه؟ فبيرد هاروتو بيقول لها تعالي نرجع للعبه. وفعلا بنرجع للعبه وبنشوف هاروتو وهو بيحمي نفسه من سيف كلايف وبتجري اساهي على هاروتو وبتقول له انت بخير؟ فبيرد هاروتو بيقول لها انا كويس. وبتتكلم ساتسوكي مع كلايف وبتقول له انت كنت عايز تخلص من هاروتو؟ فبيرد وبيقول لها انا كان لازم اعمل كده لانه عدو الفريق. فبيتضايق هاروتو بيقول له انت اكيد متحول لشكل كلايف، وده لان كلايف عمره ما يعمل كده. ومره واحده بيهجم عليه وبيضربه بالسيف في بطنه فبيتعصب كلايف وبيتحول لشكله الطبيعي. فبتتفاجئ ساتسوكي وبتقول لهم هو مين ده؟ فبيرد هاروتو وبيقول لها انا ما اعرفش غير انه عدونا ولازم نخلص عليه. فبترد اساهي وبتقول له احنا دلوقتي هنخليه يدفع الثمن. ومره واحده بيظهر وحش ضخم وبيتكلم العدو مع هاروتو وبيقول له انا سيمون من الغنوص ولازم تعرف اني هبعتك لقبرك دلوقتي. وبيندمج مع الوحش وبيهجم عليهم وبنشوف ساتسوكي وهاروتو واساهي وهم بيهجموا على الوحش، لكن للاسف ما بيقدروش يعملوا له حاجه. وبنشوف الوحش بيقبض على ساتسوكي وبيكتفها وبيتكلم سيمون مع اساهي وبيقول لها انت اكيد هتظهري على حقيقتك، يلا عايزك تطلعي قوتك عشان تنقذي صديقتك.
فبترد اساهي وبتقول له انا مش فاهمه انت بتقول ايه. فبيرد وبيقول لها استني دقيقه وهتفهمي. وفعلا بتتحول عين اساهي للون الاصفر وبنشوفها بتنقذ ساتسوكي وبيجري هاروتو عليها وبيشيلها. ومره واحده بتظهر اويدا وبتتحول لشكل كلايف وبتتخض ساتسوكي وبتقول ايه اللي بيحصل. فبيرد كلايف وبيقول لها اهدي وانا هحكي لك القصه كلها. وبيتكلم العدو مع كلايف وبيقول له انا ما كنتش متخيل اني هقابل كلايف الحقيقي في يوم من الايام. فبيرد كلايف وبيقول له انا بشكرك لانك ما قدرتش تعمل اي حاجه لاصدقائي. وبيلف لاصدقائه وبيقول لهم انتوا جاهزين عشان نقضي على العدو. فبتعيط اساهي وبتقول له احنا جاهزين. وبعدها بنشوف العدو وهو بيستخدم سحر البرق، لكن الحمد لله ما بيقدرش يعمل حاجه لان هاروتو بيستحمل البرق وبيحمي اصدقائه. وبيتكلم العدو وبيقول له انت قوي جدا لانك قدرت تستحمل قوه البرق، لكن للاسف اصدقائك ما قدروش يستحملوها. ولما بيبص هاروتو جنبه فعلا ما بيلاقيش ساتسوكي وكلايف. وبيتكلم العدو مع اساهي وبيقول لها انت لو عايزه تحمي هاروتو يبقى لازم تيجي معايا. ومره واحده بيظهر كلايف وساتسوكي وبيتخض العدو وبيقول لهم انتوا ازاي لسه عايشين. فبترد ساتسوكي وبتقول له احنا هربنا باستخدام قوه الرياح، وده لان احنا كنا عارفين ان اساهي هتكون بخير مع هاروتو. وبعدها بيستعدوا وبيهجموا على العدو والحمد لله بيخلصوا منه. وبيجري هاروتو عشان ياخد السيف وبيكتشف ان السيف مش هيخرج غير بقوه فريق سوبار. وساعتها بينادي على كلايف وبيقول له، وفعلا بتتجمع قوه سوبار وبيقدر هاروتو ياخد السيف. وبعدها بنشوف كلايف واقف بيتكلم مع اصدقائه وبيقول لهم انا لقيت القطعه دي. فبترد ساتسوكي وبتقول له اكيد القطعه دي وقعت من الوحش. وبيتكلم كلايف مع اساهي وبيقول لها خدي امسكيها. واول ما اساهي بتمسك القطعه بتشوف رؤيه غريبه. وبعدها بنروح نشوف كلايف وهو بيحارب تاكونوري وبيقرب منه وبيقول له انت بطيء جدا يا تاكونوري. فبيرد وبيقول له انا كده اتاكدت انك كلايف الحقيقي. وبيلف تاكونوري لهاروتو وبيقول له انا عايز اعرف ايه اللي حصل في المحيط. فبيطلع هاروتو السيف وبيقول له احنا كنا بنجيب السيف. فبيتخض تاكونوري وبيقول له مستحيل ده يكون سيف السيريا. وبعدها بنشوف تاكونوري بيتكلم مع كلايف وبيقول له انا عايزك تشرح اللي بيحصل. فبيرد كلايف وبيقول لهم انا ما كنتش اعرف اي حاجه لحد ما اليشيا طلبت المساعده. فبيتخض هاروتو وبيقول له انت بتقول ايه. فبيرد كلايف وبيقول لهم اليشيا دي البنت اللي اساهي شافتها في رؤيه القطعه الحمراء. وبتتكلم ساتسوكي وبتقول لهاروتو انت عرفت اليشيا ازاي. فبيرد هاروتو وبيقول لها انا اتكلمت معاها اكتر من مره. فبتتضايق ساتسوكي وبتقول له انت ازاي ما تقولش على حاجه زي دي. فبيرد هاروتو وبيقول لها انا ما قلتش لانها كانت بتختفي كتير. فبيرد تاكونوري وبيقول له انت لازم تقول هي اتكلمت معاك على ايه. فبيتكلم هاروتو وبيقول له انت مستحيل تصدق اللي قالته. وفعلا بيحكي لهم على كل حاجه. فبتتخض ساتسوكي وبتقول له انت تقصد انك انتقلت لعالم اخر. فبيرد وبيقول لها ايوه، والسبب ان لما كلايف ضربني بالسيف استخدمت اساهي فن التنبؤ بدون وعي. فبتستغرب اساهي وبتقول له انا ازاي عملت كده. فبيرد تاكونوري وبيقول لهم انا مش هصدق غير لما اتكلم مع اليشيا. فبيتعصب هاروتو وبيقول له يعني انت تقصد ان انا كذاب. فبيرد تاكونوري وبيقول له انا ما عنديش اي دليل وممكن يكون اللي انت بتقوله ده مجرد حلم. فبيضحك كلايف وبيقول لهم لسه بتتخانقوا زي ما كنتوا بتعملوا من 6 سنين. وبيقول لهم الشيء المهم اللي لازم نعرفه ان كل الاعداء بتجري ورا اساهي وعشان كده لازم نحميها. فبيرد تاكونوري وبيقول له معاك حق. وبيتكلم كلايف وبيقول لهم ليشيا قالت ان الغانوس بيحاولوا ايقاظ اساهي وقالت ان فريق سوبار لازم يتجمع من تاني عشان يقدر يحمي اساهي. فبتتكلم ساتسوكي مع تاكونوري وبتقول له كنت بتقول ان نزومي رجعت للمدينه مش كده. فبيرد وبيقول لها ايوه هي فعلا رجعت ولازم تسجلي انت وهاروتو الخروج وتروحوا تتكلموا معاها. فبيرد هاروتو وبيقول له اشمعنى انا وساتسوكي. فبيرد تاكونوري وبيقول له انا ما ينفعش اروح لان نزومي بتخاف مني. فبتتضايق ساتسوكي وبتقول له انت اكيد بتهزر. وبعدها بنروح للحياه الحقيقيه وبنشوف ساتسوكي بتتكلم مع هاروتو وبتقول له اكيد المكان قريب من هنا. وفعلا بيقابلوا نزومي وبيسلموا عليها وبعدها بيقعدوا مع بعض. وبتتكلم نزومي وبتقول لهم انا بقيت عارضه ازياء. فبيرد هاروتو وبيقول لها انت اتغيرتي جدا. فبترد وبتقول له انا اتغيرت لان لما اتنقلت من المدرسه كنت وحيده جدا وساعتها قررت اني اشتغل في الموضه وكونت اصدقاء جداد. وبتقول لهم قولوا لي انتوا ازاي عرفتوا العنوان. فبيرد هاروتو وبيقول لها تاكونوري هو اللي قدر يجيب عنوانك واحنا جايين هنا عشان نطلب منك خدمه وهي انك لازم ترجعي معانا للعبه عشان نتجمع من جديد. فبترد نزومي وبتقول لهم انا متحمسه جدا عشان عايزه اشوف اصدقائي لكن للاسف مش هقدر ارجع للعبه تاني. فبيرد هاروتو وبيقول لها انت مش هتعملي حاجه غير انك هتسجلي الدخول. فبترد وبتقول له للاسف ما ينفعش. فبتتكلم ساتسوكي وبتقول لها انت لازم تعرفي ان اساهي لسه موجوده في اللعبه. فبتتفاجئ نزومي وبتقول لها انت اكيد بتهزري. فبيقف هاروتو وبيقول لها انا متاكد انك مش هتصدقي بسهوله لكن ارجوكي انت لازم تسجلي الدخول مره واحده. وبعدها بنشوف نزومي وهي بتودعهم وبتقول لهم اتمنى اشوف تاكونوري المره الجايه. فبترد ساتسوكي وبتقول لها اوعدك اني هجيبه معايا المره الجايه. وبنرجع تاني للعبه وبنشوف كلايف بيتكلم وبيقول لهم ما كنتش اتخيل ان نزومي توصل
الشهرة دي. وبتتكلم ساتسوكي مع تاكونوري وبتقول له انت هتيجي معانا المرة الجاية. فبيرد وبيقول لها انا اكيد مش موافق. فبتجري اساهي على تاكونوري وبتقول له ارجوك وافق، انت لو رحت معاهم ممكن توافق انها ترجع، ارجوك روح عشان نجمع فريق سوبر من تاني. فبيرد تاكونوري وبيقول لها خلاص هفكر في الموضوع. وبعدها بنروح نشوف ساتسوكي واقفه لوحدها وبيظهر هاروتو وبيقول لها انت كنت عايزه تتكلمي معايا بخصوص ايه؟ فبترد وبتقول له انا كنت عايزه اقول لك اني بعت رساله لنزومي وقلت لها ان احنا هنرجع لها قريب. فبيرد هاروتو وبيقول لها وهي قالت لك ايه؟ فبتتكلم ساتسوكي وبتقول له للاسف لسه ما ردتش. وبتتكلم وبتقول له انا عايزاك تاخدني للحفله عشان عايز ارقص معاك. فبيتخض هاروتو وبيقول لها انت بتقولي ايه؟ فبترد وبتقول له انا بقول لك اني هاجي للحفله عشان عايز ارقص معاك. وبعدها بنروح للحياه الحقيقيه وبنشوف هاروتو وهو بيتفرج على الصور، ومره واحده بيجيله رساله من تاكونوري وبيكون مكتوب فيها تعالى عند قبر اساهي. وفعلا هاروتو بيروح وهناك بيلاقي تاكونوري واقف قدام القبر وبيقول له انا كان لازم اجي عشان احط لها الورد وعشان اقول لك كمان اني هاخد اساهي للحفله. فبيرد هاروتو وبيقول له انت مش من حقك انك تاخدها معاك. ثواني بس، انت هتاخدها ازاي اصلا؟ فبيتعصب تاكونوري وبيقول له انا الشخص الوحيد اللي يستحق انه ياخد اساهي، وساعتها بيضربه في بطنه. فبيتضايق هاروتو وبيقول له انت بتعمل كده ليه؟ فبيرد تاكونوري وبيقول له انا بعمل كده لاني بحبها ومستحيل اسمح لاي حد انه ياخدها مني. فبيرد هاروتو وبيقول له لو انت فعلا بتحبها يبقى لازم تساعدها على جمع الفريق، لازم نعمل كده عشان نقدر نحميها. والاتنين بيفضلوا يتعاركوا مع بعض وبيجري هاروتو على تاكونوري وبيضربه وبيقول له انا كمان بحب اساهي ومستحيل اسيبك تضيعها من ايدي مره تانية. وبعدها بنرجع للعبه وبنشوف ساتسوكي وهي واقفه قدام الحفله وبيظهر هاروتو وبيقول لها انا اسف عشان خليتك تقفي لوحدك. فبترد ساتسوكي وبتقول له مفيش مشكله، كده كده انا عرفت انك مش موافق على الرقص معايا. فبيتضايق هاروتو وبيقول لها انا اسف. فبترد ساتسوكي وبتقول له ما تتاسفش، تقدر تدخل لوحدك. وفعلا هاروتو بيدخل وبيسيبها. معلش يا جماعه شكله مخلص لاساهي. وبيظهر تاكونوري وبيتكلم مع ساتسوكي وبيقول لها هو رفضك مش كده؟ فبترد ساتسوكي وبتقول له انت جاي لوحدك ليه؟ فين اساهي؟ فبيرد وبيقول لها للاسف اساهي رفضتني. فبتتضايق ساتسوكي وبتقول له انا مش عايزاك تزعل. فبيرد تاكونوري وبيقول لها انا مش هتضايق لانك هتدخلي معايا، وبيمد ايده وبياخدها وبيدخلوا. وبنروح نشوف هاروتو وهو بيقرب من اساهي وبيقول لها تسمحي ترقصي معايا؟ فبتفرح اساهي وبتقول له اكيد موافقه. وفعلا هما الاتنين بيرقصوا مع بعض. وبعدها بنرجع للحياه الحقيقيه وبنشوف نزومي وهي قاعده بتفتكر كل ذكرياتها مع الفريق وبتجري على جهاز اللعبه عشان تدخل وتساعد اصدقائها. واول ما بتدخل بتشوف تاكونوري وهو بيرقص مع ساتسوكي وساعتها بتتضايق وبتجري بره الحفله وبتقول انا فعلا غلطانه لاني دخلت اللعبه. ومره واحده بيظهر اشخاص غريبه وبيقولوا لها اهلا بيكي يا نزومي، جماعه الغنوص بترحب بيكي. ويا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ هل نزومي هتخون اصدقائها وتنضم لجماعه الغنوص؟ وهل هيعرفوا يساعدوا اساهي ولا لا؟ متحمس جدا وعايز اعرف ايه اللي هيحصل. وعايزك انت كمان تتاكد انك مشترك في القناه ومفعل زر الاشعارات، وده عشان تكون اول واحد يشوف اي فيديو جديد ينزل على القناه باذن الله. واسف والله يا جدعان طول الفيديو ده وانا عندي برد شديد مره واحده كده، فاسالكم الدعاء في رعايه الله حبايبي. مع السلامه.